احنا عندنا روس وطلاينة والمان وبلجيكيين موجودين، فدي رساله ان البلد امان. الرساله الثانيه السياسيه ان الفن بيقرب الشعوب، ما فيش اي خلافات بين الشعوب وبعضها، الشعوب بعيده عن اي خلافات. الحمد لله السيمبوزيوم عملنا لهم جولات سياحيه، وديناهم الاقصر ويوم، شافوا زاروا المعابد، وفي نفس الوقت عملنا لهم رحله بحريه ورحله سفاري. طبعا سياده اللواء احمد الله كان امر في المؤتمر الصحفي بكده، فنفذنا طلباته واتبسطوا جدا. وان شاء الله يكون الحدث ده ما يكونش الاخير، ونتمنى يكون في استمراريه للحدث، ما يبقاش هو الحدث خلاص سمع وبقى ليه اسم كبير في العالم. فاتمنى انه يتكرر تاني تحت رعايتكم. وبشكر كل الساده، انا اسف ودخلت في الموضوع على طول، بشكر كل الساده الوزراء الحضور. حضوركم شرف ليا لان بتكبروني قصاد الناس دي. هي دي مصر، نترحب بالضيوف. الحمد لله.